بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جماعة الخير، واش راكم؟ ان شاء الله لاباس. دايما مرحبا بكم مع صفحة promotion immobilier جيجل Algérie. هاد المرة جماعة جيناكم بفيلا للبيع، ما شاء الله تبارك الرحمن. كما تشوفوا فيها جماعة، عندك rez-de-chaussée فيها زوج كراجات، premier étage فيها appartement F3 وال deuxième étage فيها appartement même temps F3. عندها deux façades على شكل حرف L كما راكم تشوفوا جماعه. بلاصة ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد l'appartement جماعة نصوروا فيها في الطابق الاول، يعني نسبة الاشغال فيها تقريب راهي finie، يعني نقدروا نقولوا 99% راهي finie. يعني وكم تشوفوا جماعة، la dalle de sol، fond plafond، يخصها شوية la faïence والصبغه. البيبان راكبين، التيق تاعها راهم راكبين، كلشي en PVC ما شاء الله. حتى الاطلاله جماعة عندها واجهه رئيسية على الشارع، يعني من تشرق الشمس من بلاصة تقيسها الشمس، يعني موش جاية مخبيه ولا. حتى ال courant d'air، الهواء يفوت ما شاء الله، يعني التهويه طبيعية ما شاء الله، واضافه الى الاضاءة bien sûr. Bon جماعه، المساحة الاجمالية كما قلنا 120 متر مربع، والاساس في هذا كامل هو الوثائق تاعها. فيما يخص الوثائق جماعة، راهي بعقد ملكية ودفتر عقاري، راهي صافية تماما. هذه جماعة هذه كوزينه كما تشوفوا فيها. ما بقاوش، يعني نسبه الاشغال راهي في تقدم ما شاء الله، يعني تقريبا راهي finie. انا نحاولوا ما استطعنا جماعة نقرب لكم الفكرة اكثر. وفيما يخص ال prix تاعها، راهي bon prix جماعه، يعني السعر راح يكون خيالي باذن الله. يعني l'intéressé لما يسمع للسعر تاعها صدقوني راح يعجب باذن الله، راح يعجبه، لانه سعر جد معتبر، يعني مقارنة بالعقارات اللي انا نبيبليو فيهم plusieurs fois، راني شفت هذه اللي سعرها معتبر. دايما نذكركم جماعة، اللي عنده حاجة للبيع يحب يسوقها ولا يحب يحط إعلان عليها، ماشي problème، يبعث لنا على صفحتنا sur واتساب، على اسمو ال numéro تاعنا واتساب، يتواصل معنا ان شاء الله، يخلينا message vocal ولا يحدد لنا نوع العقار exactement ورقم الهاتف bien sûr، نتواصلوا معاه ان شاء الله، نجيو نديرو معاينة للعقار، نصوروه ان شاء الله، نديرو مونتاج وراح نشروه على اسمه ورقم هاتفه هو، ماشي problème باذن الله. L'essentiel جماعه، دائما مازلنا مع l'appartement اللي في الطابق الاول. Même temps localisation exactement راهي في ولاد صالح، ولاد صالح اللي جهة مدخل الطاهر من l'agence، مورا صالة الافراح جرين. يعني كم تشوفوا جماعه، quartier كامل فيلات وجاي شغل quartier مفتوح، يعني موش اللي شغل الدكان هذاك واللي متكوك في بعضه وكذا، مفتوح يعني ما شاء الله. يعني حتى فيما يخص التهويه، فيما يخص البلايص، يعني بليصه ما شاء الله عجبتني انا شخصيا، انا عجبتني. درك انا كل واحد و le goût تاعو، mais عن نفسي انا عجبتني ما شاء الله. هنا جماعة الطابق الثاني bien sûr، دائما نفس الاطلاله. نسبه الاشغال في الشقة هذه نقدروا نسموها راهي في 80% مقارنة بالاخرى، ولكن رغم هذا يعني الاشغال راهي في تقدم. يعني صدقوني، يعني سواء اللي عنده عائلة par exemple يسكن هو طابق اول والعائلة مثلا تاعو في الطابق الثاني، ما شاء الله، يعني حتى la finition تاعها، يعني اللي باش يفيناليزي كلشي مش الحاجة اللي حتكلف بزاف، لان نسبه الاشغال هنا راهي ما شاء الله راهي متقدمة. عندك السيارة خويا مين تستاسيوني، ال box راهو كيما نقولوا موجود ما شاء الله. عندك par exemple سلعة ولا تستوكيها ولا معليش تجوز تاني، لأنو الكراجات راهم عاليين وكبار ما شاء الله. كلش يعني toute option، يعني الحاجة اللي لاحظتها كلشي toute option، يعني من بزاف حاجات جماعة. يعني حتى ال design تاعها من برا ما شاء الله، يعني l'architecte اللي خدمها صدقوني عجبتني انا، يعني صدقوني ما شاء الله، يعني vraiment petite villa، يعني vraiment petite villa، فيلا صغيرة ما شاء الله، يعني مقارنة بما نشوفو فيهم في ال simple. اللي همو امر تاع هاد العقار جماعة، l'essentiel راح نخليو حنا plus des informations في la description نحطو في التعليقات، ومرحبا به يجي عين العقار. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.